Bonjour tout le monde, bonjour mes amis, mes chers abonnés, Inch'Allah تكونوا bien. Donc aujourd'hui في la vidéo هذه جبتكم واحد السوجي، جبتكم واحد الموضوع très important، موضوع مهم جدا. C'est pour les personnes qui veulent immigrer au Canada بطريقة سهلة avec des conditions très faciles. Donc حوست لقيت une information على واحد المعهد qui s'appelle T-Cart. T-Cart هذا ديروا فيه inscription pour une formation qui s'appelle soutien informatique DEP 1800 heures. Donc تقراو تماك une année avec des conditions très faciles. Le paiement c'est par tranche. عندكم تاني l'avantage c'est pour كاع les étrangers, les Algériens, les Marocains, les Tunisiens. Donc عندكم كاع la chance pour faire l'inscription في المعهد هذا. تاني كاين deux avantages après avoir le diplôme. في المعهد هذا راح تخدموا به premièrement parce que c'est un diplôme très demandé au Québec. Deuxièmement عندكم les avantages عندكم premièrement demander certificat de sélection du Québec. Troisièmement après تقدروا demander la résidence permanente وتقعدوا في كندا. Donc c'est votre chance d'immigrer au Canada. Suivez la vidéo jusqu'à la fin باش تعرفوا les informations, les détails. Ne ratez pas ces informations très importantes pour immigrer au Canada. الهجرة إلى كندا. On commence. دونك فوالا رانا في السيت اوفيسيال نتاعنا. السيت هذا السيت اسمه تيكارت سوتي انفورماتيك داب 1800 اور، موجود اكزاكتومون في مونريال. دونك السونتر هذا موجود في بلاصة شباب بزاف مونريال، تحبوا كاع مونريال، شكون اللي ما حبش يروح لمونريال. دونك خاوتي لا فورماسيون اللي نوصيكم باش ديروها سي سوتي انفورماتيك داب 1800 اور. هنا يقول لك داب 1800 اور ادميسيبل او بيك. بريميرمون نديركم ديفينيسيون نتاع البروغرام هذا، تعريف نتاع البروغرام هذا. Ce programme de DEP, diplôme d'études professionnelles, est un diplôme admissible au terme de programme d'expérience québécoise, le PEC d'immigration Québec. Ce programme de DEP il est suivi en français. Donc هنا تقراو en français حاجة مليحة déjà premièrement. Satisfait aux exigences linguistiques de PEC. Ainsi les candidats ayant terminé ce programme avec succès pourront déposer une demande de certificat de sélection. هنا يقول لكم كي تكملوا تجيبوا الدبلوم تاعكم في لا فورماسيون هذه تقدروا دومونديو certificat de sélection du Québec le CSQ. Donc l'avantage نتاع لا فورماسيون هذه خاوتي فريمون فورماسيون مليحه بالبزاف. après avoir le diplôme تقدروا دومونديو certificat de sélection du Québec. voilà. هنا يقول لكم تاني le CSQ permet aux candidats de demander la résidence permanente et de s'établir au Canada. تاني un autre avantage خاوتي après avoir demandé le certificat de sélection de Québec تقدروا demander la résidence permanente وتقعدوا في كندا. وين تلقاو خاوتي information هكذا تسمح لكم باش تجيبوا premièrement CSQ, deuxièmement la résidence permanente au Canada. Donc خاوتي فورماسيون في شباب. هنا خاوتي عندكم l'objectif de diplôme d'études professionnelles. تقراو اهداف نتاع لا فورماسيون او بيان نتاع الدبلوم تاع لا فورماسيون هذه. فوالا اون ديتاي تقراو كاع هادو. فوالا هنا عندكم اوبجيكتيف جينيرو، هنا الاهداف العامه نقراو تاني سي زوبجيكتيف لا. فوالا نعاودلك الشرح. عندكم خاوتي هنا تيتر دو كور لي زور، عندكم هنا عناوين نتاع لي كور واش رايح تقراو تماك، وهنا عندكم سوايع شحال تقراو. فوالا كيما راكم تشوفوا خاوتي فورماسيون مليحه بالبزاف. هنا عندكم لو بوت دو لا فورماسيون، هدف تكوين هذا. نتقراو تاني هدف نتاع تكوين هذا او بيان لو بوت دو لا فورماسيون. هاي لي كون ديتاي. فوالا هنا عندكم ديسكريبسيون دو كور، هنا وصف لي كور
تدخلوا تشوفوا واش كاين قاع، واش تقراو قاع كوم كور. فوالا هنا عندكم الفورما PDF، تقدروا تيليشارجيو اون PDF تقراو الاز وتشوفوا واش كاين كوم بروغرام او بيان كور. عندكم لي بيرسبكتيف دومبلوا تاني، قراو لي زانفورماسيون هادو على لي بيرسبكتيف دومبلوا. فوالا هنا يقول لك باغ اكزومبل بروفيسيون فيزي ابري افوار ديبلوم، تقدروا تخرجوا باغ اكزومبل دي تكنيسيان او بيان دي تكنيسيان دو ريزو انفورماتيك. تاني بلا فورماسيون هادو تقدروا تخرجوا كوم دي زاجون دو سوتيان او اوتيليزاتور باردون. فوالا دونك لا فورماسيون هادي خاوتي فريمون تري انتريسونت. اللي يحب يروح لكندا هذه هي لا شونس باش تروحوا لكندا، الفو با راتي لا شونس خاوتي. فوالا كاين شون دانتيري تقراو قاع هادو. فوالا هنا لي كونديسيون دادميسيون، شروط التسجيل. هنا pour les étudiants étrangers internationaux، هنا تقدروا قاع ديروا انسكريبسيون في المعهد هذا. سي ادميسيبل بور لي زالجيريان لي ماروكان لي تونيزيان، دونك حاجه مليحه بالبزاف. فوالا تقراو هادو. هنا يقول لك سوتيان انفورماتيك ديب، عندكم نومبر دو كور 21، عندكم دوري اون اور هنا بسوايع عندكم 1800 اور. هنا دوكومون ريكوي بور لانسكريبسيون، هنا لي بابي او بيان الوثائق باش ديروا التسجيل. عندكم اكسي دو نيسونس اون فرونسي، عندكم ريلفي دو نوت دو اي ديبلوم، عندكم فورمولير دانسكريبسيون رومبلير، عندكم فري دانسكريبسيون $250 $250 ليكيفالونس دو 4 مليون بيان 3 مليون هكداك اون دينار. دونك عندكم سو بروغرام مانتيريس. هنا اذا حبيتو تسجلوا في البروغرام هذا تعمروا الفورمولير هذا، كاين نو برينو ليميل تليفون. عندكم البي نشوفوا اذا كاين الجيري. كيما راكم تشوفوا الجيري كاينه. هنا الكومبيوس في مونريال، فوالا باينه في مونريال. ديروا انفوايي. هنا كي تبعثوا الايميل هذا للانستيتوت تيكارت بيان السونتر هذا راح يتواصل معكم، يعطيكم كاع لي ديتاي لي زانفورماسيون على لانسكريبسيون اي لي زوتر ايتاب ا سويفر باش تنسكريو في المعهد هذا. فوالا هاي لي كادريس كيما راكم تشوفوا. وعندكم تاني لادريس ايميل تقدروا تبعثوا لهم باش avoir des informations ou bien les contacter. Voilà خاوتي. donc il faut pas rater l'occasion. C'est votre chance pour immigrer au Canada, donc saisis cette chance. هذه هي الفرصة الوحيدة خاوتي باش تروحوا لكندا، وهي دو تنسكريو في لا فورماسيون هذه سوتيان انفورماتيك داب 1800 اور. دونك بلي كونديسيون ساهلين بالبزاف، كل واحد منكم يقدر يدير انسكريبسيون فاسيلمون. دونك شي لا شونس انو باراتي خاوتي باش تروحوا لكندا. خاوتي بارطاجيو لا فيديو او ماكسيموم افيك فوز امي فو بروش بور افوار دي انفورماسيون على السونتر هذا تيكارت سوتي انفورماتيك، باش للناس يقرب عليكم اللي يحبوا يروحوا لكندا يديروا انسكريبسيون في الانستيتو هذه. فريمون انستيتو شابه روعه باش يروح لكندا. دونك عاونونا خاوتي بالبارطاج، بارطاجيو ماكسيموم خاوتي. ديروا دي لايك سبسكرايب، فعلوا زر الجرس هذاك خاوتي باش يجيكم جديد على لي فيديوهات نتاعي بروشانمون ان شاء الله. دونك ان شاء الله تعجبكم الفيديو، ان شاء الله جي بيان اكسبليكي. نوراتي با لا شونس، نعاودها ونزيد نعاودها خاوتي، سي لا شونس انو باراتي بور ايميغرير او كندا. دونك ميرسي، شكرا، على بروشان.